خشمك هذا؟ عندي مرات سفرات بس. طوط. مواقف صعبة. شنو اخبار؟ والله بخير، الحمد من لله. شوكت تداوم هنا؟ علي صوتك، ما اسمع. ما تسمعيني؟ لا. والله ما صار لي هاي 3 ايام. خلاص، هاي جديد بالشغل؟ نعم، اجل. لا، ليش تضربني؟ من هو؟ ليش والله ضربتني باذانك. والله خشمي. والله ضربتني. والله خشمي، ما علي. يا. والله. هسه اطلع فاصل واتعارك وياك. لا، مو انت ضربتني باذنك. عذرا، اعتذر. ضربتني كله باذنك من هنا. تريدين اقصها؟ انفصلك ورا الحلقه. لا لا لا، غطوه غطوه. الله يحفظك. الله يسلمك. Hello. Hello. ما شفتها، شلونك؟ زينة. شو اسمك؟ شمس. قد عمرك؟ 10. نسيتي عمرك؟ لا. وين اهلك؟ هنا. شلونهم اهلك؟ انتوا اهلها؟ ايه. الله يحفظك ان شاء الله. شو تريد تصيرين من تكبرين؟ دكتورة. دكتورة ايش؟ دكتورة طب أسنان أو صيدلانية. Okay، بيها فلوس هواية. إيه. زين. مثلك صانعة محتوى أهم. انت صانعة محتوى؟ زين، مثلي انا تشوفيني صانعة محتوى؟ ايه، هواية. تشوفيني صانعة محتوى ناجحة لو لا؟ لا، حيل ناجحة، حيل. ها. إيه. شنو رأيك باللي اقدمه؟ حيل حلو. عاجبك؟ ايه. صدق؟ والله. فدوة تروح لك فاطمة، لهالشعر الحلو، لهالسمار، لهاللباقة والكلام الحلو. زين، تقولين bye bye. أنا نسيت شنو اسمه هذا الكرتون، تعرفين؟ ايه. شو اسمه هاي الشخصية؟ ميكي ماوس. ميكي ماوس. ميكي، احنا نريد نسلم عليك، نقول لك bye bye. Bye bye. سلمي عليه هيك. Bye bye. والله يضربوني، يريدون يضربوني، يريدون يرجعوني لبغداد بيشي. شكرا لكم.